الدستور وموقفي من حزب الزور أو الذي يقال إنه حزب النور. الأمر واضح، هذا الدستور لا صلة لنا به، وهؤلاء أناس انقلابيون اختطفوا مصر لأسوأ مكان يريدون لها أسوأ غد، ولكن الله غالب على أمره وسيعيد الحق لأهله وسينتقم من الباطل وأهله. أنا أدعو كل مسلم يحب مصر أن يعارض وأن يرفض النزول لهذا الدستور. لا تقل لا، لأن نزولك لقولة لا إقرار بهذا الباطل، إنما أقول لا تقل نعم ولا تقل لا، لا ترحل إليه، وأرهم حجمهم في الشارع حينما تصور الفضائيات المدلسة التي تفرغت للتدليس الطوابير خاوية على عروشها، يعلمون أن مصر امتنعت عن قبول هذا الانقلاب. السيسي يسأل عن هذه الدماء التي أريقت وستراق، وكل شر يدبر لمصر يسأل عنه السيسي الذي خان سيده وانقلب عليه، خان رئيسه وحنث في يمينه وانقلب على الرئيس المنتخب. نحن أول من اعترض على الدكتور مرسي وهو رئيس، وارجعوا إلى الفضائيات وارجعوا إلى المجلات والجرائد وكل شيء. نحن قلنا له إن يوم أحسن أحسنت ويوم أساء أسأت، لأننا لا نخاف إلا الله ولا نقول إلا ما يرضي الله، ونتمنى أن نلقى الله على ذلك. أما حزب النور فقد أحسننا الظن به فيما مضى وقلنا اجتهد فأخطأ، لكني أسائل رجاله الآن. قلتم اجتهدنا من أجل حرمة الدماء، فلما أريقت الدماء ما بان لكم خطأ اجتهادكم؟ قلتم من أجل مكتسبات الشريعة في الدستور، فلما هدم الدستور وأتي بالزور محله. الدكتور ياسر برهامي الذي كان شديدا حديدا في المادة 219، وقلت ساعتها أدين الله أن حزب النور كان أبحث عن الشريعة من الإخوان، وكانوا يتشددون للشريعة أكثر من الإخوان، سجلت هذا في قناة الحافظ التي كان أغلب من فيها إخوان وفيها سلفيون، سجلت هذا. لكن للأمان الآن أتعجب من الدكتور ياسر برهامي حينما يقول ما فيش مشكلة المادة 219 أي مشكلة، وأنا موافق على تفسير المبادئ الذي فسرت المحكمة الدستورية العليا. يا دكتور ياسر، مش هو ده نفس التفسير الذي انقلبنا جميعا عليه وبينا ضلاله وبينا أنه يفرغ القرآن والسنة من مضمونهما؟ حينما تفسر المبادئ بقول الكاتب أو بقول صاحب المحكمة الدستورية قطعي الثبوت قطعي الدلالة، قطعي الثبوت عند العلمانيين والحادثين يلغي السنة، قطعي الدلالة يلغي أغلب القرآن. هكذا يفرغ القرآن من مضمونه وتفرغ السنة من الاستدلال بها، ونعود إلى الحداثة أنسنة القرآن وإلغاء السنة والتعامل مع القرآن كنص بشري، نأخذ منه ما يحلو لنا ونترك منه ما يحلو لنا. يا دكتور ياسر، عد إلى الله وتب إلى الله وراجع نفسك، فما زال أملنا في الله كبيرا أن تتوب إلى الله أنت ومن معك. قلتم فعلنا ما فعلنا من أجل عدم فرقة الأمة، وتفرقت الأمة وتشرذمت. قال العلمانيون، قال المنقلبون، مرسي قسم مصر إلى فصيلين وأنتم قسمتموها ل80 مليون فصيل. الإخوة في البيت الواحد يتآكلون، الجيران يتآكلون، الأرحام قطعت، الآباء والأمهات عقت بسببكم. قاطع الأب ولده وقاطع الأخ أخاه بسببكم. فرقتم الأمة وقطعتموها وأوديتم بها على أول طريق الهلاك، ولا عاصم لها إلا الله. وأناشد كل مسلم أن يصدق التوبة مع الله، وأن يعود إلى الله، وأن يدعو الله، وأن يأخذ بالأسباب في رفض الظلم بالأدب وبالحسنى وبالكلمة، بلا إساءة لأحد وبلا تجريح لأحد وبلا اعتداء على مؤسسات، ونخرج في سلمية واضحة لا نعتدي على أحد، ننشر البسمة بين الناس. وأرجو أن تخرج مليونية المسبحين المكبرين الراكعين الساجدين، لا نذكر إلا الله ولا نستعين إلا بالله، ونري الآخر المصري المغيب المسلم نريه منا البشرى والبشرى في وجهنا، لأن كثيرا من جنودنا مغيبون. قيل لهم هؤلاء كفر، هؤلاء فسق، هؤلاء فجر، هؤلاء صهاينة، هؤلاء أعداء البلد، هؤلاء. وأنا رأيت هذا بنفسي، الذي قاله علي جمعة والذي قاله سالم عبد الجليل والذي قاله عمرو خالد بعدما تبرأ بعضهم أو أغلبهم. لكن هذا دليل على أن الفطرة ما بقيت في جنودنا وفي ضباطنا يعلمون الحق من الباطل، ومهما دلس آل الباطل وصوروا الباطل في صورة حق أتوا بهؤلاء العلماء، لأن أبناء الفطرة الإسلامية يرفضون إراقة الدم المسلم.
احنا بنلعب على الفطرة السليمة دلوقتي. ساعدوا هؤلاء المغيبون بالبشر والبسمة والتكبير والصلاة في وقتها. قالوا هذا كافر، يراك تصلي، يراك تسبح، يراك تكبر. أريد مليونية الساجدين، أريد مليونية الصائمين، أريد مليونية المسبحين والمكبرين، أي القائلين الله أكبر. فبالنسبة لما يحدث الآن عبث وهزل، وعما قريب سيزول الظلم ويعود الحق بقدرة الله. لا ندافع عن مرسي ولا عن الإخوان، ولا نريد عودة مرسي ولا عودة الإخوان، نريد عودة الحق، نريد استقامة مصر على المنهج. أنا قلت من أكثر من 6 أشهر في قناة العربية: إن سقط مرسي لن يصمد لنا رئيس. ما كانت حبا في مرسي، وإنما كانت حبا في مصر. القضية ليست قضية مرسي، القضية أنه رئيس منتخب. أي رئيس منتخب كنا سنقول له هذا. لما؟ أتى الإسلامي فرفضه العلمانيون، أتى العلماني رفضه الإسلاميون. لن تتفق كل الفصائل على رئيس. وما فعله السيسي وأعوانه وما فعله هؤلاء يسألون عنه أمام الله عز وجل. ومع ذلك أقول للسيسي وأقول لشيخ الأزهر وأقول لكل الأعوام في هذا الباب: باب التوبة مفتوح لكم. فقد قال الله عز وجل في سورة البروج: إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. تحدث القرآن عن قوم قتلوا وأحرقوا وأبادوا، لم يذكر لهم عقوبة دنيوية. لأرد بهذا على من يقول: يا رب قتلونا ركعا سجدا فأين أنت يا رب؟ الإجابة: وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة. ربك قادر، ظلم الظالم بقدره وصبر المظلوم بفضله. من حكمته سبحانه أن يمهل الظالم، من حكمته أن يمحص المؤمنين، لتبقى الأصول الراسخة بالإيمان نافعة للأمة. فأما الزبد فيذهب جفاء، وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. أقول للسيسي وأعوانه: ما زال باب التوبة مفتوحا لكم. والله أحسدكم مع عظيم فعلكم وجرمكم، ربكم حليم بكم يفتح باب التوبة لكم. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا، أي أنهم لو تابوا لا عقوبة لهم. ما زال باب التوبة مفتوحا لك. قتلت وأحرقت وأفسدت، وما زال باب التوبة مفتوحا لك. وأملنا في الله كبير، ولا ينقطع عملنا في الله أن يهدي الظالمين. لكننا نقول: اللهم اهد الظالمين فإن لم تقدر هدايتهم فعجل نقمتك منهم. يا رب إن حلمك بالظالمين فتنة للمستضعفين.